أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. والمت... والمطلقات والمطلق والمطلقات لقات والمطلقات والمطلقات يتربصن والمتقط والمتل والمتم والمطلقات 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 يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. والمطلقة والمطلقة والمطلقات والمطلقات شبش وال- والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. والمطل والمطل مطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله. ولا يحل لهن أن يكتمون ما خلق الله ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله. ولا يحل ولا يحل لهن أن يكتمون ما خلق الله. ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله. ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله. ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر. ما خلق الله في أرحام أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر. ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر. ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر. وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا. وبعولتهن حق بردهن في ذلك
في ذلك أرادوا إصلاحا وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا. وبعولتهن حق برد أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا خلاص. وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا. وب- وبعولتهن حق حق برد أحق وبعولتهن أحق بردهن في ذلك أرادوا إذ أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف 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 وللرجال عليهن درجة ولل ول- وللرجال وللرجال عليهن درجة وللرجال عليهن درجة وللر ولي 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 وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. والله عزيز حكيم ठीक है, अब दोबारा शुरू से पढ़िए. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. والمطل والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن ولا يحل لهن أن يكتموا يكتمن ما خلق الله في أرحامهن أن يكن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر. ما خلق الله في أرحامهن إن كن من بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا.
وبعولتهن أحق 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 بردهن في ذلك إن أر إن أرادوا إصلاحا. وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا. وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. وللرجال عليهن درجة. ولل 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 وللرجال عليهن درجة. والله عزيز حكيم. والله عزيز حكيم.